بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد، وهو الهمبرجر باللحم بطريقة جدا مميزة ولذيذة. وراح نسوي وياها البصل المكرمل وحلقات البصل المقرمشة. هذه الهمبرجر طريقتها جدا طيبة ولذيذة، وأيضا خبز الهمبرجر جدا طيب وهش، راح تنسيكم أي همبرجر مجربينه من قبل. جدا أنصحكم أن تجربون هاي الطريقة، ولا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات حتى يوصلكم كل شي جديد ننزله. وانتظرونا برمضان، راح ننزل فيديوهات جدا جميلة وطيبة إن شاء الله تنال إعجابكم. مثل ما تشوفون شكل الهمبرجر جدا لذيذ. وهسه راح نبدي نحط بقدر صغير 4 ملاعق من الحليب وملعقتين من الماء. أغلب المكونات راح ننزلها بصندوق الوصف. راح نحط هنا ملعقتين من الطحين، وراح نبدي نخلط المكونات على نار متوسطة الحرارة. راح نخلطها خلط جيد إلى أن تتجانس المواد مع بعض وتكون عندنا عجينة متماسكة. لازم نكون مستمرين بالخلط حتى ما يحتك عندنا أو يحترق. هذه الخطوة هي سر عجينة الهمبرجر، أنه تكون هشة وطرية وجدا لذيذة. مثل ما تشوفون نقلبها إلى أن تتكون عندنا عجينة مثل ما تشوفون بهذا الشكل. هسه نبدي هنا نحضر الخميرة. راح نخلي 3/4 الكوب من الحليب وملعقة وسط من الخميرة. راح نخلطها خلط جيد إلى أن تتجانس مع الحليب، وراح نتركها تختمر لمدة 10 دقائق، ومن بعدها نقدر نستخدمها. هسه نبدي نحضر المواد الجافة. كوبين من الطحين، وراح نخلي ملعقتين سكر وملعقة صغيرة ملح. وراح نبدي نخلط المواد الجافة، ومن بعدها نضيف على الخميرة اللي اختمرت عندنا، ونبدي نخلطها خلط جيد إلى أن تتجانس الخميرة مع الطحين. راح نبدي نسرع سرعة الجهاز عندنا حتى تختلط خلط جيد. هسه من بعدها راح نضيف العجينة اللي سويناها من ساعة على النار وياكم، وراح نبدي نخلطها خلط جيد حتى تتجانس مع العجينة. هذه الخطوة جدا مهمة، ما يصير نستغني عنها. ومن بعدها راح نضيف هنا عندنا صفار بيضة واحدة وبيضة كاملة، نضيفها بالتدريج إلى أن تمتزج ويانا بشكل جدا جيد. وهسه هنا راح نضيف زبدة، تقريبا ملعقتين راح نضيف زبدة، ونبدي نخلطها خلط جيد. هنا الزبدة راح تكون بحرارة الغرفة حتى الزبدة تذوب وياكم بشكل أسرع. وراح نبدي نخلطها إلى أن تكون عندنا عجينة متماسكة وطرية وجدا سهلة الاستخدام ويانا. من نكورها أو نخليها بالوعاء ونتركها تختمر. مثل ما تشوفون هي شكلها صار ويانا. هسه هنا جبنا وعاء راح ندهنه بالزبدة حتى نخلي العجينة ونشيلها ما تلتصق ويانا. شوف ندهنها بشكل جيد، وراح نخلي العجينة هنا نكورها، وراح نخليها بالوعاء. راح نتركها تختمر تقريبا مدة ساعة إلى ساعتين، أو إلى أن يتضاعف حجمها ونتأكد إنه هي اختمرت. ما تشوفون غطيناها، راح نتركها. هسه نيجي هنا نسوي البصل المكرمل. راح نقطعه بالنصف، وراح نقطعه على شرائح جدا رفيعة. كمية البصل انتم مخيرون ايش قد تردون تستخدمون. وهنا احنا استخدمنا البصل الأحمر أيضا. تقدرون تنوعون بالبصل حسب الرغبة.
مثل ما تشوفون كمية البصل ترجع لكم ايش قد تردون البصل يكون. هسه راح نجيب هنا طاوة نخليها بزيت السمسم او زيت زيتون او زيت الذرة، هذا الشي راجع لكم، اي شي متوفر عندكم. هسه راح نبدي نضيف البصل بالطاوة، وهسه فران البصل بالطاوة راح نرش عليه رشة من زيت السمسم حسب الرغبة، وراح نخلي ملعقة أو ملعقتين من الزبدة راح يعطينا طعم جدا طيب إله، وراح نخلي رشة ملح حسب الرغبة، وملعقة صغيرة من الفلفل الأسود هم حسب الرغبة أيضا، وكل ناس تحب الحرارة تخلي أكثر. راح نبدأ نقلب بيه إلى أن يذبل عندنا ويكون عندنا بصل متكرمل ولونه ذهبي، ما نتركه على النار بدون تقليب، وراح نخليه على نار متوسط الحرارة حتى ما يحترق. مثل ما تشوفون هيش صار شكله. عجينتنا اختمرت وصارت جاهزة مثل ما تشوفون وتضاعف حجمها. راح ناخذها الى سطح رشة طحين، انا هنا نسيت ارش طحين، وراح نبدي نفردها ونقطعها الى 4 اجزاء. العجينة هنا راح تكفي تقريبا 6 خبزات من الهمبرجر. هسه راح نبدي هنا مثل ما تشوفون هيك نشكل العجينة مالتنا، نلفها ونكورها مثل ما تشوفون ونحركها بايدينا. لازم تكون شكلها دائري حتى من تستوي عندنا تستوي على شكل دائرة، حتى نقدر نخلي بيها موادنا او الحشوة مالتنا مال الهمبرجر بشكل جيد وما يطيح منا ومنا. تركناها ترتاح تقريبا الى ساعة او الى تقريبا ساعة ونص الى ان يتضاعف حجمها، وراح نبدي نستخدمها مرة ثانية حتى ندخلها للفرن. هنا عندنا نص كوب من الحليب راح نضيف له بيضة واحدة. مثل ما تشوفون ندهن الوجه الخارجي للهمبرجر، هذا السبب من هاي الشغلة انه حتى يعطينا لمعة وجمالية لخبز الهمبرجر. هسه هنا راح نسوي حلقات البصل المقرمشة، راح نبدي نقطعها لشرائح رفيعة، ما تكون شرائح جدا كبيرة لأن بأثناء القلي حتى تستوي أسرع. راح نبدي هسه نطلع الحلقات من جوا لبرا مثل ما تشوفون، وطبعا هنا لازم نشيل الغشاء عن البصل. هنا أولا راح نخلي 1 كوب من الطحين، وملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، وملعقة صغيرة من كاري المدراسي، وملعقة صغيرة من البابريكا أو أي بهار انتو تحبون تضيفوه ضيفوه. راح نخلي ملعقة صغيرة من الملح وملعقة من الثوم المطحون، وراح نبدي نخلط المواد الجافة خلط جيد. هنا عندنا بيضة واحدة وكوب من الحليب، راح نخلطه خلط جيد ونبدي نضيفه للخليط الجاف بشكل تدريجي حتى تتكون عندنا عجينة لينة مثل ما تشوفون. هنا راح نخلطها الى ان تتماسك شوية، وهسه نرجع نضيف مرة الثانية، وهم نرجع نخلط حتى الطحين عندنا ما يتلكلك وتصير هيك لكالك من الطحين. نتأكد انه احنا خلطناه خلط جدا هسه راح نضيف اخر دفعة له ونخلط. هسه مثل ما تشوفون هنا جهز الخليط عندنا، نخلطها خلط سريع بهذه الطريقة راح تكون عندنا عجينة لينة شوي مو ثخينة كلش. هسه هنا راح نسوي المكون الثاني عندنا للبصل. اول شي نخلي كوب طحين، وراح نخلي ملح وفلفل اسود والكاري المدراسي، كل المكونات راح تكون بصندوق الوصف. راح نخلي ملعقة صغيرة من بيكنج باودر ونبدي نخلط الخليط خلط جيد. هنا راح نجيب حلقة البصل ونضغطها بالطحين
ونتأكد انه صار الطحين من كل الجهات. هسه راح نجيب البصل نغطه بالخليط اللي سويناه مثل ما تشوفون قوامه. لازم نغمسه أكثر من مرة حتى نتأكد انه هو تداخل من كل الجهات بحلقة البصل. راح نشيله ونخلي فتات الخبز او الخبز اليابس مثل ما تشوفون. لازم الخبز اليابس هنا يكون مو جدا ناعم او جدا هيك خفيف، لازم شوي بيخشونه حتى من نقليه يعطينا فد قرمشة للبصل. هسه هنا نجيب طاوة ونخلي بيه تقريبا كوب من الزيت او نصف كوب من الزيت. هسه هنا البصل عدنا راح نجيبه ونغطه بالزيت مثل ما تشوفون. هنا نخلي البصل تقريبا 4 أو 3 بصلات حسب الطاوة اللي تستخدمونها، ما نخلي بصل أكثر بالطاوة حتى ما يكون هواي وكل بصل يقدر يستوي لوحده. وتقريبا هنا الحرارة راح تكون حرارة متوسطة حتى يستوي من الداخل ومن الخارج راح يكون شكل جميل وقرمشة لذيذ. هسه هنا من دخلنا الخبز للفرن مثل ما تشوفون صار لونه ذهبي. بس يصير الخبز لونه ذهبي نطلعه من الفرن مثل ما تشوفون شكله ما شاء الله كلش حلو. هسه هنا عندنا زبدة نذوبها وراح ندهن الوجه الخارجي للخبز حتى ينطينا اللمعة كلش حلوة من تنشف مثل ما تشوفون ما شاء الله كلش حلوة. هسه راح نبدي نقصها من النص تقريبا. شوفوا هسه راح نشوف سوية شلون هشة وعجينة جدا ناجحة. جدا انصحكم انه تجربون هاي العجينة. ما شاء الله خبز الهمبرجر يخبل جدا ناجح، احسن من اللي ينباع بالاسواق. جدا هش ويموع بسرعة. هسه مثل ما تشوفون هنا قصصناها من النص وراح ندخلها للفرن بس من فوق حتى يكسب الوجه الخارجي للخبز. هنا راح نسوي الصوص. راح نخلي هنا طرشي ونقطعه الى دوائر. راح نخلي مايونيز وكاتشب وراح نخلي باربيكيو صوص. صوصات الهمبرجر كلش هواي، انتم بكيفكم انكم حرية الاختيار اي صوص تقدرون تستخدمونه. مثل ما تشوفون هنا صوص صار عندنا جاهز. هسه هنا راح نسوي اللحم. اللحم إلى تبهيرة كلش هواي، فاكو ناس يحطون بس ملح وفلفل اسود. احنا هنا خلينا لا ملح وفلفل اسود وخلينا ثوم مطحون وكذلك بهار المدراسي كار المدراسي. راح نخلينا 7 بهارات مثل ما بس يصير شكل الهمبرجر بهذا الشكل. راح نخلي عليه قطعة من الجبن وراح نغطيه بقبق حتى الزبدة الذوبة عندنا ونطلعها بس تذوب. هسه هنا راح نرتب همبرجر مالتنا. اول شي راح نخلي صوص مثل ما تشوفون هنا الخبز مالتنا شلون كسب وطلعناه من الفرن. هنا خلينا خس راح نخلي شريحتين من الطماطم. وهسه حطينا بطل الفيلم مالتنا الهمبرجر مثل ما تشوفون الشكل جدا جميل. هسه خلينا هنا البصل المكرمل وهنا خلينا فوق همين الصوص حتى يصير عندنا الهمبرجر متشبعة بالصوص. وانتو حسب الرغبة شلون تردون ترتبون الهمبرجر مالتكم. وصارت بهذا الشكل الجميل. هسه هنا هم خلينا صوص اول شي وراح نخلي همين خس وراح نخلي شريحتين من الطماطم. هنا لازم الصوص ما يكون جدا سائل حتى الخبزة مالتنا ما تذوب بسرعة. وهسه خلينا هنا الهمبرجر مالتنا اللحم
وخلينا صوص أيضا. هنا ما خلينا البصل المكرمل، أكو ناس ما تحب البصل المكرمل واكو لا يحبونه، فهذا الشي راجع لكم. هنا خلينا خبز، سدينا الغطا وصارت عندنا تخبل. وعلينا وعليكم بألف عافية. مثل ما تشوفون البصل والهمبرجر فشي كلش طيب، وانصحكم تجربونه يفوتكم. جدا حبيتها، راح تنسيكم كل همبرجر مجربينه من قبل. ولا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الاشعارات. ان شاء الله الفيديو نال اعجابكم، ولا تنسون من لايك وتعليق، وكتبوا لنا جوا شنو رايكم بالفيديو، شنو تحبون اسوي لكم بالفيديو الجاي. ومع الف سلامة.